بسم الله الرحمن الرحيم. يا كنز من لا كنز له، يا غياث من لا غياث له، يا جاري اللصيق، يا عدتي في شدتي، يا مونسي في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا مونس في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. يا كنز من لا كنز له، يا غياث من لا غياث له، يا جاري اللصيق، يا عدتي في شدتي، يا مونسي في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا مونس في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. يا كنز من لا كنز له، يا غياث من لا غياث له، يا جاري اللصيق، يا عدتي في شدتي، يا مونسي في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا مونس في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين،
يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. يا كنز من لا كنز له، يا غياث من لا غياث له، يا جاري اللصيق، يا عدتي في شدتي، يا مونسي في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا مونس في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. يا كنز من لا كنز له، يا غياث من لا غياث له، يا جاري اللصيق، يا عدتي في شدتي، يا مونسي في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا مونس في وحدتي، يا سامع كل صوت، يا عدتي في شدتي، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجين، يا ولي المؤمنين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني.